السلام عليكم حبايبنا متابعين قناة فصالات فيكة، أهلا وسهلا بكم وبكل متابع ومتابعة دخلت قناتنا ونورتها. مثل ما عودناكم طبعا دائما نحرص ننزل لكم أحدث الفصالات الجديدة، وكل ما تأخرنا ما ننزل فيديو طبعا بصالحكم، لازم ننزلكم فيديوهات حلوة وتتقنونها بصورة صحيحة وفصالاتها بنفس الوقت سهلة. وهاليوم طبعا الفيديو أكثر فصالاته باللون السادة، طبعا مودة هذا الموسم هي الألوان السادة اللي تجنن. تشوفون الرياض اليوم هو الأول بالساحة، يجنن، موديلات حلوة وبسيطة والزيهات اللي بيها كلها حلوة وسهل خياطها بنفس الوقت. ما عليكم تكملون الفيديو الأخير وتعطون حق الفيديو بضغطة لايك حلو من يدكم الحلوة وتعليق يشجعنا ومشاركة للفيديو على مود ينتشر أكبر عدد ممكن من الخياطات المبتدئات اللي منتظرات هيك فيديو على مود يخيطن الهدوم والملابس اللي عندهم. هسه راح اترككم بحفظ الرحمن ورعاه، تكملون الفيديو الأخير ولا تنسونا باللايك. تحياتي لكم غوالي وين ما تكونون.